السلام عليكم خوتي، مرحبا بكم، مساء الخير عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نتكلموا على لاعبين تاعنا امثال بلايلي، اندي ديلور و بونجاح اللي تألقوا هاد السيمانه ونهضروا على الهاتريك تاع يوسف بلايلي. يوسف بلايلي اللاعب الموهوب، اللاعب الكبير. بلايلي هذا هو بلايلي. بلايلي كي يولي هذا هو بلايلي. بلايلي في قطر ولا في اسبانيا ولا في الانجليز ولا في فرنسا، بلايلي يبقى لاعب كبير من احسن ما انجبت الكره الوهرانيه والكره الجزائريه. هذا اللاعب اللي فات على l'RCGO رائد وهران، النادي العريق اللي الان يعاني في صمت كنوادي مدينة وهران، ليزمو، مديوني، وكاينين بزاف اللي راهم يعانوا في les régionales، راهم في ال régionale 2 ولا régionale 3. هادو النوادي اللي كانوا خزان مولودية وهران، خزان جمعية وهران، كما يقول لك الفرق الجزائرية. اليوم يعانوا هاد المدارس اللي خرجونا لعابه اللي لعبوا في فريق الوطني ومولودية وهران والجمعيه. ونظن حتى بلومي لعب وقيله les cadets ولا les juniors عند l'RCGO رائد وهران. المعلومة هذه مانيش متاكد منها، mais صاحبي الا كاش حاجة ولا نعاودو ريكتيفوها. كما يقول لك كاينين بزاف نوادي في وهران، في الجزائر اللي كانت مدارس امثال سطيف، JSK، حسين داي، القبه، مولودية العاصمه، مولودية وهران، الجمعيه، اللي كانوا خزان تاع l'équipe nationale. اليوم هادو النوادي العريقه ما بقاوش يخرجوا لنا، بقات غير بارادو هي اللي تخرج اللعابه. يعني كاع هاد النوادي درقوا، بقات غير كسمو غير بارادو. ليزما كذلك ثاني خرجت لنا لعابه، السنافر. هاد النوادي كاع درقوا. المهم هو الموضوع ماشي تاعنا اليوم، غير واحد بغى يفوت هاد le message على هاد المدارس الكبيرة اللي كانت في الجزائر واليوم اختفت كليا. بلايلي نسحقوه في l'équipe nationale خوتي، بلايلي نسحقوه. حنا ماذا بينا يكونوا ثلاثة أربعة في هذاك ال poste كيما اندي ديلور اللي دروك راهي رانا نشوفو يتألق سيمانة على سيمانة، راه le concurrent direct تاع بونجاح. هذه حاجة مليحة يكون عندك deux ولا trois avant-centres اللي ماركو في النوادي تاعهم. هذه حاجة مليحة كي يكونوا اللاعبة تاعنا يسجلوا في النوادي تاعهم، هذه حاجة مليحة لأن كما نعرفوا رانا جايين على تصفيات كأس العالم، لازم تكون جاهزية، يكون عندك ثلاثة ولا أربعة في ال poste ما يهمش، تدي المليح، جمال يدي المليح اللي يكون مليح. اندي ديلور كيما نشوفو خوتي c'est le joueur الشجاع اللي شمخ تريكو، يخدم في sur le terrain، يخدم sur le terrain وعنده هذاك le physique الله يبارك، خمسة في العين، un type de avant-centre اللي نسحقوه في l'Afrique، parce que l'équipe nationale ما يكونش فيها غير avant-centre واحد. انا ماذا بيا كي يكون le joueur titulaire هذاك ال remplaçant تاعه يكون au top، يكون يا top معاه ولا يفوته ولا ترجع مليحة، ولا كيما يقول لك ترجع l'équipe nationale حاجة مليحة. لازم كاع les joueurs تاعنا les 22 ولا 23 يكونوا au top، وجمال راه يعرف اش غادي يدي وش ما يديش، و حنا نبغوا المليح في l'équipe nationale. بونجاح ثاني راه يتألق، راه مليح بونجاح، ما شبه نقولوا راه مليح مليح. نتمنوا له منا لقدام تاني يزيد يسجل اهداف ويزيد يسجل الاهداف باش يكون في ال top تاعه، parce que حنا الان نحتاجو لعابه واجدين، لعابه اللي يكونوا واجدين. تصفيات كاس العالم ماشي حاجة صعيبه، ماشي حاجة سهلة خوتي. تلعب في ادغال افريقيا صعيبة بزاف، فيها الكواليس، فيها بزاف صوالح. alors تروح تماك تعمر الشبكه، وكي تدخل الجزائر تعمر، ما تدخل لا في حسابات ولا تقول هذه غادي تخسر وهذه غادي تطلع ولا non. لازم من الاولى تضرب نيشان. لهذا لازم منا les joueurs تاعنا ان شاء الله كاع يكونوا حاضرين. ونتمنوا تاني وليدنا اللي نسيناه غلام، فوزي غلام، ان شاء الله راه تاني هو يرجع ان شاء الله، يرجع l'équipe nationale ان شاء الله. و توحشنا هذاك اللاعب تاني. لازم يكونوا عندك، يكون عندك le titulaire و la doublure تاعه niveau واحد، باش غدوه لا يقدر واحد يتبليسا لك ولا واحد ما يكونش مليح، عندك ال doublure تاعه بلا ما تخمم طف تحطه. هذه هي الفيديو اخوتي تاع اليوم، وان شاء الله تكون عجبتكم. حطوا لنا les commentaires ان شاء الله واقترحوا علينا كاش مواضيع ولا ناسينهم ولا اقترحوا علينا كما يقول لك ننبوا اللي ما كاش مشكل. سلام.